وكما اتفقنا من قبل، كما اتفقت معكم، مرة مرة غادي نبعد شوية من المشاكل الاجتماعية والاقتصادية ديال البلاد، من بعد من واجبات المواطن، وغادي نقول واحد، نحكي على شي جريمة وقعت الوقت اللي كنت خدام في الامن. واخترت واحد المجموعة ديال الجرائم اللي شوية تخلي الانسان يتبعها وتخلي الانسان فيها تشويق. وهذه الجريمة غنقول لكم اليوم هي جريمة فيها شوية ديال التشويق، وعجبتني لما كنت نبحث في الدار عندي في وسط المساطير ان جريمة غندير، شفت هذه الجريمة هذه اللي خصني نقولها لكم، واللي هي مفيدة في الاخر، مفيدة فيها واحد الافادة. المهم، كنا واحد المرة خدامين، وقت اللي خدام في الشرطة القضائيه، وكنت في الفرقة الجنائيه. الفرقة الجنائيه، كما قلت، ربما المواطنين ما تعرفوا شيء هذا النوع ديال، ما تيفرقوا شيء ما بين هذه الفرقة وهذه الفرقة وهذه الفرقة وهذه الفرقه. وانا نقول لكم بانه في السلطة القضائية كاين الفرقة المالية اللي مكلفة بالشيكات ومكلفة بكل ما هو فلوس اقتصادي، اهمال الاسرة اللي مكلف بالعيالات اللي مطلقين وكل المصاريف والتكاليف والنفقة ديال المراة، الفرقة ديال البحث اللي تدخل تقلب على الناس اللي recherchés. كل فرقه عندها مهمة ديالها خاصة بها. على اين كنا خدامين فرقه جنائية اللي هي مكلفة بالجرائم الكبيرة ديال القتل وديال تكوين عصابات اجراميه وكذا وكذا. واحد النهار مع 4 العشيه، واحد الاستاذ مشى لعند امه. وغادي نكون صريح معكم ونقول كل شيء. هذا الاستاذ كان في واحد البار تيشرب، ومع 4 قال نمشي نطلع للوالده، ومشي عند امه. امه تتعيش بوحدها في الدار، وعنده خواتاتو موظفات في ديك المدينه، غير امهم تتعيش بوحدها، وهما تيتردوا عليها، بناتها ولادها ديما تيجيو عندها للدار، بعض المرات تيباتوا عندها ديما، كذا كذا كذا. ذاك النهار ما شرب، يمشي يشوف الوالده. لما دخل تلقى امه مقتوله، مضروبة هنا في عنقها، شي ضرب شوية قوي، fourchette، fourchette الشوكه، ياك؟ fourchette الشوكة بالعربيه، الفورشيطه، واحد الفورشيطه كبيرة اللي ضربها هنايا، ولاوي ليها الزيف، داك الشان اللي كان على وجهها لاوي اللي على وجهها، بحال حاولوا يقجوها به، وطيحه الارض. ومراة كبيره، مراة مسكينه عندها شي 90 عام، مراة ضعيفة ما قاداش تقاوم ولا شي حاجه. شاف داك المنظر، عيط على خواتاتو، جاو شافوا داك الشيء، عيطوا للبوليس وجاو البوليس. وهنا لما مشينا حنا لقينا خواتاتو شي جرالهم، كلشي داخل الدار، المراة طايحة في الكوزينة ناعسه، وهما داخلين، شي جالس هنا، شي جالس هنا. وهنا تنقول وتنبه المواطنين، في السرقة ولا في جثة في واحد الدار، ولا سرقه وقعت في واحد الدار، ما تدخل للدار تلقى جثة هدا هدا وخرج وقف قدام الباب، دخلت واحد يدخل، تيدخل البوليس. راك الا بقيتي دخلتي ودورتي غير لهنا لهنا، غتخربق البحث وتخربق الاثار اللي كاين تما وتخسر بزاف د الحوايج. حتى فيما يتعلق بالسرقه، السرقة دخلتي للدار لقيتي الدار مسروقه، بالك الماريو محلول، حوايج طايحين كذا، رصا رصا، ما تقيس شي حاجه، خرج في حالك لبرا وما تخلي حتى واحد يدخل، واخا ولادك واخا مراتك، جلسي تما. تيجيو البوليس، البوليس ملي تيدخلوا تيسال عليهم باش يلقاو البصمات ديال المجرم، تيلقاو شي اثار تنفعهم في البحث. سن بعض المرات تيلقاو بزاف الاثارات، بزاف البصمات، تيلقاو لا هذه ديال فلانه كانت دخلت هي الاولى، لا فلانه هي اللي هزت ذاك الكاس، لا فلانه. كاين شي ناس تيلقاو الميت جثة طيحه، وتيبقاو شي يقول صوب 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 الدري صوب، غيدخلوا الناس، وتيبقاو يصوبوا وتيبقاو يقادوا، والجثه كاينه ديال مراة ولا راجل مقتول. دا الواحد من يلقى شي جثة او دار وقع فيها شي حاجه، خرج قدام الباب، خرج ما تقيس حتى حاجه، ما تمس والو، ولا جاو قول لهم قصت في الساروت الباب وحليت بال poignée، ما قصت والو. خليهم يخدموا خدمتهم، حيت حنا من دخلنا لقينا عباد الله بزاف جالسين داخل في الدار، خواتها تيبكيو، امي هذا وطيحه، وتخربقنا حنايا. الناس ديال اللي غياخذوا البصمات تلفوا. داك الشيء كان عندنا بكري قربت قيس، ما كانش بحال دابا بصح الجريمة وداك الشيء sophistiqué وداك الشيء الات جديده. وهذا كان عندنا الله البصمات تناخذهم، ما لقيناش غتاخذ امه ديال عباد الله. ديك المرة كما قلنا مقتوله، ودرنا المعاينات وهزيناها la morgue، هزيناها لمستودع الاموات، دينا مستودع الاموات وبدينا البحث. بدينا البحث الاولي مع ذاك الاستاذ ولدها اللي جا. الاستاذ اللي جا خلق لي مشكل مع خواتاتو. علاش؟ اولا جينا حنا لقينا نيت شارب، ولكن تبت راسو شارب، ولكن تيهضر فيه الريحه. حنا ماشي نلقيو عليه القبض نوليو انت سكران وميتة. بدينا تنبحثوا معاه، خواتاتو تيقولوا ليه منين جاك الساروت باش حليتي على امي؟ علاش؟ لانه هو كان عنده شي مشكل مع امه، مشكل مادي، وما عندهم شي ورث، وهي موقفه لهم ذاك الورث، وكان تيجي صداع مرة مرة، وواحد المرة ناض صداع كبير وداوز معاه بزاف، ومنعوه يبقى يجي للدار، ممنوع يجي للدار. ما جاش لديك الدار دمو شي 6 شهور ولا 7 شهور، ولكن بلا خبر هو جا واحد المرة وتصالح مع امو في ذيك الوقت اللي غتموت امو، تصالح معاها وداك الشيء، وقالت لك الساروت من جهة المرة الساروت كما كنا. ولكن خبار خواتاتو ما خبرهمش بان راه تصالح مع امو وراه دات المشكلة تحلات وراه عطاتو الساروت، ما خبرهمش. ولا تيقول لي كيفاش انت منين جاك الساروت، علاش دخلتي على امي؟ بحال تيوجهوا لي تسمى هو قتلتي على الوالد درتي. ولينا مشادين حنايا، ولاو مشاد خواتاتو مشادين معاه، تيتهموا هما ثلاثة، هو تيدافع على نفسه هو شرب، ولات عندنا حريره اخرى. بقينا تنبحثوا مع ديك خينا، فين كنتي اليوم؟ ما كنت في البار، يلا نمشيو للبار، يلا نمشيو لهادي، يلا. تبعنا البرنامج ديالو بعدا هو فين كان. اللي لقيناه الصباح فاق كذا، تلاقى بشي صاحبو في القهوة، شربوا قهوة، ناضوا هو وياه مشى للبار، تغداو في ديك البار، مشى شافو قال لي مشى شوف الوالدة، وداك خينا هو اللي جابو حطو قدام الباب، الطوموبيل ديالو مشى عند الوالدة، الاخر مشى. Bon، هاد خرجت لينا هاد البحث مع ولدها ماشي هو هذاك، ماشي هو هذاك. Bon، بقينا تنسولو الجيران، وكما تتعرف هذه القضية عند البوليس اللي تتسمى porte à porte. شنو هي porte à porte؟ هي باب باب، تندقوا على البيبان، سولوا تما الجيران، بلاصة فين ساكنة المراة، الجيران ديالها اللي حداها اللي فوقها كذا كذا. واحد المراة قالت لينا اودي انا شفت جوج رجال واقفين قدام بابها، وواحد عنده موتور والموتور فيه صندوق اللور، واقفين معاه. حنا تنهضروا مع ديك المراة وجاو شي عيال تما تيتصنتوا لينا. وهنا تنقول للبوليس وتنقول لضباط الشرطة القضائية، من تكون تبحثوا مع شي ناس كشهود او كجيران ديال شي ضحية ديال الموت، وجاو واحد اخرين يوقفوا، خليهم يوقفوا. ماشي تقول اش بغيتي الشريف وعطينا شبرتي سعد الله يرحمك بعد منا، لا، خليه يوقف. لانه انت تتسول واحد الجاره وتجي جاره اخرى وتجي جاره اخرى ويجي واحد يوقف وتدور الهضرة، ربما تدخل شي هضره من شي واحد في هذوك الناس، تدخل هضره شي واحد تيقول كلمة. شنو وقع لنا حنا؟ المراة قالت لنا ودي وقفت واحد الجوج واقفين قدام الباب، جوج رجال وعندهم موتور تيهضروا معاها، شفتهم انا حليت خرجت شي حاجة قدام الباب شفتهم واقفين معاها. ولكن مرة اخرى قالت شكون مول الموتور اللي كان واقف مع الصباح؟ هذاك راه مول les habits، دوك تيبيعوا الحوايج مستعملة، قراعين البيع تنقولوا ليه، كل واحد كل مدينة اش تيسميوه، مول البالي. قالت مول البالي هو من كان مع واحد الراجل كذا كذا، شتي ولا مول البالي؟ تيقول لي فلان مول البالي. مشينا تنقلبوا على ذاك مول البالي، هذا خص تعرف دارو، لانه تيجي لك الحومه غا باش يقول بالي بالي، تيقول باعتني شي حاجة بالي، الله اعلم شكون داك الشيء اللي كاين معاه، الله اعلم داك السيد الاخر. واحد السيد قال انا كنت فوق السطح، عنده الحمام، شي حمام ديالو تيوكلهم، تيطيروا تيهبطوا، تيمولف معاهم داك الشيء، وشاف هذاك مول البالي اللي كان واقف مع ديك المراة، شاف السيد اللي كان معاه مع الجوج رجع عند المراة بوحدو. قال لك انا شفت هذاك مول البالي كما قالت السيدة، شفتو واقف معاها تيهضروا معاها، ولكن شفت اخر اللي كان مع مول البالي مع الجوج رجع بوحدو لعند المراة بوحدو. وماشي غير رجع بوحدو، قال لنا رجع وواحد الوقت خرج من عندها وهي ما خرجش معاه، وهز واحد الخنشه في يديه. وحنا فرحنا، قلنا هادو هما مول البالي، اسميت مول البالي. تنقلبوا في ديك الحومه حتى عرفنا سميت مول البالي، وتعيطوا ليه الشيضمي ومعروف وساكن هي الصفيح. مشينا تنقلبوا على موالين البالي اللي لقيناه، تنقول ليه اللي سمعنا في شي زنقه البالي، اجي تعرف الشيضمي؟ شكون الشيضمي اللي عنده موتور احمر؟ راه كذا. حتى وصلنا لدارو، وصلنا للدار وخرج عندنا الشيضمي. السلام عليكم. السلام سي الشيضمي، لاباس بخير؟ صحة لاباس. عندك موتور؟ عندي موتور. فين هو؟ ها هو، فيه الصندوقه، فيه الصندوقه خضراء. مشيت عند واحد المراة كذا كذا كذا، فين امراة؟ فين؟ يلا معنا. مشينا ديناه. دينا حتى لديك الدار. قالت لي جيت عند هاد السيدة هادي هضرت، وقالت لي يا ودي واش هي تتعامل معايا ديما، وقالت لي واش تعرف شي راجل تيصاوب الثلاجات؟ قلت لها تنعرفوا. وقالت لي هذه شي 4 ايام ولا 5 ايام. واش لا واحد الراجل تيصاوب الثلاجات، وريتها وراه دخلنا في الثلاجه، ومشى وقال لي راه غادي ناخذ واحد الوقيت ونجي نصاوبها لك. اللي في ذاك النهار فاش ديتو عندها، قال لها في العشية ملي قد 2 نجي نصاوبها لك، دابا راني عندي شي شغالات. وصوبها لها. والله ما نكذب عليكم اولد عمي، هو قال لي غير رجع عندها. وشكون هو مول الثلاجات؟ يلا نوري لكم. مشينا عند مول الثلاجات، السلام عليكم. السلام. مشيتي مع الشيطمي عنده واحد المراة كذا. اي يا سيدي، وشنو درنا؟ مشيت انا والشيطمي وراني المراة، وديك الثلاجة هي بغاتش تبيعها للشيطمي، طلبت الغلا، والشيطمي ما بعتهاش ليه. قال لها ودي راه تصاوب، قال لها بغيتي تبيع لي راه تصاوب شي لها موتور. وجيت شفت ديك الثلاجه، رجعت عندها مع 2 وكذا وكذا. وخرجتي من عندها؟ ايه. وخرجتي بديك خنشه؟ ايه. وشنو فيها؟ فيها الموتور ديال الثلاجه، غنمشي للسعودية عندي. هذا البحث خرج خاوي عاوتاني. ورينا الموتور، ها هو في داري. مشينا عنده للدار، فين الموتور؟ ها في الحانوت، ها الحانوت، ها الموتور ديالها. الموتور مكتوبة فيه نوع الثلاجة سوني، الثلاجة لقيناها سميتها سوني ونفس الموتور. اخي شحال لقيتي عندها؟ حديد الثلاجة وخرجت ربع ساعه. ودابا هاد الهضرة مع 2 ومع 4 المراة ميته. اخر واحد جا عندها هو مول الثلاجات. بقينا معاه في البحث. ومن خرجتي من دارها فين مشيتي؟ فين مشيتي؟ ومنين نزلتيها؟ من نزلتها؟ بقينا تنضربوا وعرفنا هذيك la piste، هذيك الطريق عندنا خاوية خاويه، ما كاين شيء. ولدها ما لقينا ما نشدو فيه. جوج رجال اللي جاو عندها بالموتور من القراية الاخر، حنا ما لقينا ما نشدو فيهم. بقينا حابسين تنضربوا، ضربنا واحد اليومين وحنا تنضربوا à tort à travers. والناس اللي خدموا في الشرطة القضائية تعرفوا اشنا هي ال crime، وتعرفوا اشنا هي الروح، وتعرفوا اشنا هي ما تيصير واحد جثة هامدة في واحد الدار، ولا واحد مرقي في واحد الشارع، ولا واقف في واحد الخلا، راك تعرف. وبكري راه كما قلنا ما كان شيء بحال هكا مسرح الجريمه، والتقنيات اللي كاينه دابا ما كايناش بكري. ما كاين شيء، تتعتمد على البحث ديالك وعلى الجري ديالك وعلى على كتافك كما تيقولوا، ما عندك ما دير ومتبوع. كان ولي الامن تيقول لك فين وصلوا، الشاف ديالك فين وصلتوا، وكيل المكتب فين وصلتوا، المواطنين تيبقاو يسولوا على ديك الروح. بعد كانت تماره فيها، الا طاحت عندك الروح، انت chef brigade، انت مسؤول، طاحت عندك الروح غاول على خلينا نضربوك حتى نهار تلقى ديك الروح، ما تدخل لدارك، ما دير ما دير، غير تدور. ما كانش دابا خلي ذاك ال dossier محطوط وصافي، ما كانش عندنا. كانت المحاسبة بكري، كانت المحاسبة حتى تتهلك عادي، يمكن تخلي ذاك ال dossier جانبا من اجل الحفظ حتى تتهلك. بقينا واحدين وتزاد التليفون، وكانوا بانوا يلا بانوا les portables، وتزاد التليفون، وقلنا نشوفوا شكون اللي عيط عليها هاد المراة. مشينا للبوسطه وبتعليمات السيد وكيل الملك قلنا لها ودي هاد التليفون ديال المراة، كانوا التليفونات الصغيورين بحال هكا، بغينا نعرفوا شكون اللي عيط عليها. عطانا واحد liste ديال الناس اللي عيطوا عليها في ذاك النهار، فلانه وفلان، فلانه، فلانه. شكون هذه؟ بنتها. اجي بنتها، جيب بنتها. عيطتي لها امك ذاك النهار؟ عيطت لها سيدي مع 10. اش قلتي لها؟ كذا كذا. واخا، اجي انت عيطتي لها؟ هي عيطت لها. اش قلتي لها؟ كذا كذا. لقينا حتى ذاك مول الثلاجات ما عيط لها، قال لها انا جاي، واش انت في الدار؟ قالت لي عيط لي تكون جاي. عيط لها ولدها، قال لها امي انا جاي. عيط لها، عيط لها واحد المراة، عيط لها، عيطوا لها. قالت لك ودي انا عيطت لي، قالت لي اجي عندي، اجي معنا في العشيه، راه جات عندي بنت اختي هي وراجلها من القصر الكبير، راه جاو عندي، اجي شربي معنا قهوه، وبنت اختي راه ولدات وجاب ولدها صغيور تشوفيه وهذا وهذا، جي جلسي معنا تعرفي عليهم. ولكن قلت لها انا مشغولة وما نقدش نجي. ذاك النهار كانت عندها بنت اختها وراجلها وجابوا دري صغير تشوفوا. هنا غنبداو القصة ديالنا، غنبداوها الفصل الجزء الثاني. هاد المراة كانت عندها وحده بنت اختها، وهذيك ماشي بنت اختها، اختها غير مربياها، اختها مربياها، مربيه هاد البنت. ولكن اختها كانوا عندها الاولاد، ومن هاد البنت كبرت كبرت جابتها لعند هذه اللي ماتت حيت بوحدها، جابت عندها بقات تشقى عليها وتتعاونهم وكذا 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 وكذا. وهذه امها الاصليه، امها اللي والدها اللي خلاتها لخالتها. يمكن خصني نثبت معكم الام الاصلية ديالها. اللي والدها عايشه في القصر الكبير، وبقات علاقة معها، واخا هي خدوها من عندها رباوها، رباتها اختها وعطاتها لها، بقاو علاقة معاهم وراوها للبنت مع المده. قالوا لها ودي راه امك هي فلانه. بقات مرة مرة تمشي عندها تزورها وتجي، تمشي تزورها وتجي. ولكن من كبرات البنت وداك الشيء ولات تتفكر في الزواج، وقعوا لها مشاكل مع ديك المراة اللي باتت. شنو هي؟ ولات تخرج ضرب دويره، تعرف مع شي واحد في الزنقه، في الدرب كذا. البنت تبدلات، المراهقه، ولات تدير شوية الماكياج، تصوب شعرها كذا، ولات تتحنقز. دوك بناتها قال لها البنت رجلها خفافت، غادي لنا شي مصيبه، راه شفنا مع فلان ما فلان وهذا وهذا، تسادوا معاه، تزيدوا معاه، ترجع عند امها. رجعوا عند امها القصر الكبير، ومشات عند امها، ولكن ما قطعتش العلاقة بهذيك هاد السيده، بقات تجي عندها مرة مرة تشوفها، وديك خيتي كانت تجي مولفه معاها، تدور معاها. هذيك البنت مشات عند امها القصر الكبير، وتما انحرفات شويه، ولات منحرفة، تمشي مع هذا مع هذا مع شي شوية زوينة وصغيره، بقات تتخربق بزاف. تتعرفت مع واحد السيد، هو في الهندام ديالو، في الحالة ديالو، داك الوشام وداك الشيء وكذا، وحباس وهذا وشمكار وهذا، تعرفت معاه ولا تيبغى ولا تتبغيه، وهي تزوج به. ماشي تزوجوا بالعرس ولا كذا، تزوجوا داك الزواج ديال نديروا كاغيطنا ونعلو الشيطان. تزوجوا، داروا كاغيطهم وسكن مع امها في دارهم عند امها، حيت امها عايشه بوحدها، وسكن معاهم تما في قصر كبير. هو خدم بحري، تيمشي للبحر، تيصيد في دوك الباركوات ديال البحر، وهي كانت بقات في الدار. حملات وولدات، ولدات وليد. هنا قالت لراجلها انا ما درتش العرس وما درنا العرس لا بلاك لا والو، هاد المناسبة هادي خص نديرو السبوع لولدي ونديرو فيه داكشي اللي ضاع لنا في العرس. وبزاف البنات، الله يحسن العوان، اللي تزوجوا وما داروش العرس وتيبقاو تيقولوا خلي حتى تولد ودير كل شيء، تيديروا اسبوع عرس، وفي ذاك حتى في ذاك الاسبوع تتصور مع النقافه، تتصور جالسه، يديروا تصويرات تخليهم ذكريات، واخا ماشي العرس، حيت العرس ما دار شيء. وبزاف البنات تيحضروا غير شي عراسات، تيجيو لهم شي عراسات وتطلب من النقافه، تتقول لها عافاك صوريني داكشي ديال النقافه، وقف لي راجل يجلس حدايا، باش تخلي شي ذكرى ديال ان البنات كلهم تيبقى فيهم العرس. البنات كلهم تيبقى فيهم العرس، واخا شي بنت تتفق ما بغيتش العرس، ولكن تيبقى العرس. البنات تيبغيو تكون عندهم تصاور وهذا، تبغي تسبق ديك العماريه، فاطمة يا الغزال كذا كذا كذا. على اي، قالت لي غادي نديرو. قال لها وانا ما عنديش فلوس باش غندير السبوع، نديرو نذبحوا شي فريرجات ولا. قالت لي لا، انا خصني كذا ندير العرس وانا غنساعدك. قال لها باش غتساعديني؟ قالت لي نمشيو عند خالتي، نديو الدري تشوفوا، وراه قلت لها في التليفون فرحات به، تشوفوا وراه نقول لها ودي بغينا، راه غتدور معاك، عارفه لاباس عليها، ما خاصها حتى شي خير. قال لها مزيان. جاو عند المراة من القصر ودخلت ورحبات بهم، وجاو عندها مع الصباح ومرحبا، تغداو هذا كلا وكذا. والوقت اللي جا مول الثلاجة وجا مول البالي راهم في الباب، راه كان هما لداخل، راه شافوا داك خينا دخل قلب الثلاجة وخدا الموتور، ما هضروش معاه، هو ما شافهمش، ما شافش. ما قلنا لي واش لقيت عند شحال، ما شافهمش، ما داخل في واحد الصاله تما جالسة هي ولدها وراجلها. السيد خدم ديك الخدمه، طلع عند الكوزينة حدا الباب ومشى في حالاته، ما شافهمش. كل ما شافوه قالنا من بعد حنا شفناه. وفي الاخر قالت ديك خالتها، قالت لها خالتي حنا غنمشيو، راجل خدام بالليل، راه تيمشيو مع الليل، تيمشيو مع ديك الوحدة الليل، جوج الليل تيخرجوا في الباركو، والله يجعل شي بركة تجي عندك وشفناك. غير دابا خالتي بغيت نقول واحد القضيه، حنا بغينا نديروا السبوع وبغينا الدري نعاونوه وكذا، بغيت تعاونينا وهذا، نديروا السبوع ديالنا، بغينا نذبحوا شي حولي وكذا وكذا، ولا قديتي تجي وهذا. قالت لي مسكينه انا ما نقدش نجي، انا مريضه، باش غنجي حتى القصر الكبير؟ ما نعرفش كذا، ولكن ما خليكمش، باش غادي نعاونكم. هما جالسين في الصاله وهي دخلت مشات للكوزينه ورجعت عندهم، والبنت سمعتها في الكوزينه، سمعتها تتقرقب في شي مواعن بحال هادشي، في طرف واحد تيحل واحد بلاكار، طراق طراق طراق، تسمع، سمعتها في البلاكار تتقلب. فهمات بان فلوس غيجبدوا من البلاكار. ما دخلتش مرة لبيت النعاس ولا دخلت لهنا ولا دخلت لهنا، دخلت للكوزينه، ومن الكوزينة رجعت هزات الفلوس في يديها، 55,000 فرنك، 11,000 ريال. قالت لها هاك يا بنتي، هذا هو جهدي. قال لها واخا، الله يهنيك، بسلامه بسلامه. جمعت لهم شي مويكلات، شي حويجات، شي هذا، هذه لبسيها، الصبيبيط، مولفه معاها، وعطاتها ومشى داك السيد هو مراته. هذاك من خرج قال لمرته هادشي اش مصدعنا انت؟ غنمشيو عند خالتي وخالتي ما دير، نديرو السبوع وطاطا، وجايين في المركوب وغاديين في المركوب باش ناخذوا على 55,000 فرنك. عجبك هادشي؟ وبقى لها بالنقير، خارجين وما بالنقير. شدوا طاكسي، مشاو لمحطه الكيران، مشاو محطه القطار. ال train باقي لي شي ساعة ونص ولا ساعتين. قال لها نجلسوا في هذه القهوة ليه. مشى جلسوا في هذه القهوة وياه، ديك القهوه ديال الصنف الثالث، القهوة ديال الشعبيين، باش جلس تما هو ومبلي بالكيف، جبد الكيف ديالو تيكمي وداك الشيء، وهي تقول ليه انا غادي نمشي نجيب les couches للدراري، لان la gare الصغير في قنيطره، محطة القطار الصغرى، حداها الخبازات اللي هو حي تجاري، راه معروف خبازات كيما الكزاو، سوق الصباط، كيما باب مراكش، كيما كذا في هذاك، بحال في طنجه السوق برا والسوق الداخل، واحد المحلات تجارية متعددة مجموعة في حي واحد. قالت لي غنمشي نجيب les couches للدري، خصني نبدل les couches، ما نجيش معايا les couches. وزدت ساكها، مع ان في ساكها كانوا les couches خباتهم عليه، والراجل ما عرفش، ما عرفش ساكها شنو فيه. خلات ليه الدري ومشات، شدت الطاكسي ورجعت عند خالتها، وشافت الزنقة خاوية ودقت عليها. قالت لي خالتها اش بغيتي؟ قالت لها راه الرضاعة في الكوزينة نسيتها ديال الدري. قالت لها زيدي. دخلت الكوزينه، مشات سبقات، تبعتها خالتها الكوزينه، زدت fourchette كبيره، زدتها، شدت خالتها وشدتها وبقات تضربها هنا، تضربها تضربها، طيحتها ودارت لها وتخربقات، ما عرفاش تقتل، وطيحتها ودارت لها واحد الزيف في العنقه وداك الشان ديالها، وبقات تقش فيها وتدي. تتاكدت من السيدة بانها ماتت. مسحت حوايجها هذا وبقات تقلب تقلب حتى لقات واحد الطاس تما كان محطوط في واحد الجهه، قلباتو ويتلقى فيه 50 درهم، اي ان جدها كان عندها تما مخبيه في ذاك الطاس 60,000 فرانك، عطاتها هي 55,000 فرانك باش ندرجو، كانت عندها 12,000 ريال، عطاتها هي 11,000 ريال، بقات عندها مسكينه 1000 ريال حطها في ذاك الطاس. هي قلبت تما لقات ذاك الطاس، عرفت هو اللي كانت فيه الفلوس، حيت لقات فيه 50 درهم. هادشي اللي لقات. مسحات يديها ومسحات حوايجها وشافت ما فيهاش دم، وحلات وخرجت ومشات. رجعت عند راجلها، عنده صفراء. قال لها ماك فين تعطلتي؟ قالت انا ماشي تبعني واحد ولد الحرام، تبعني شد فيا وهذا تينق عليا، وتشديت انا وياه والبوليس تما ردنا حتى ال poste ديال البوليس. قال لي انا نق عليك انت تزيدي بحالك ما كان الهضرة. لا انا قال لي شد قنيه، قال لي تنعرفك زيدي معايا. قال لك ماشي ولد القصر؟ قالت لي لا ماشي ولد القصر. الهضرة ديالو ديال هنا، شدني وشنق عليا، بقى غادي بيا حتى جا البوليسي وداونا بجوج. عاد جيت شوف شحال مطورة، وهي ماشي كبيرة في العمر، ما عندها شي 22 عام. مالين قالت هاد الصفوريه في وجهي وهاد الرعده تنترعد، لقات فين دوزتها. وركب الراجل ومشى، مشاو للقصر كبير ريحوا. احنا الان وصلنا بانه خصنا هادوك اللي في التليفون خصنا نجيبوهم من القصر الكبير. واخا انا قلت لكم بهاد الهضرة لما شديناها عاد هضرات وقالت هذا الشيء، ولكن حنا نقول لكم كيفاش شديناهم. مشينا للقصر الكبير، مشينا للقصر الكبير وبقينا تنبحثوا تما حتى عرفنا هذيك السيدة فين ساكنة مولا التليفون. استعنا بالناس التقنيين ديال البوسطه، استعنا هذا وقلبنا وبعد السمية اللي عندها ديالنا والكنية اللي خدينا من عند المراة، من عند خواتات المراة، بنات المراة اللي ماتت، سميتها فلانه بنت فلانه. ولقينا الدار، لقينا الدار. والنهار اللي مشينا فيه، لان يمكن النهار الثالث ولا الرابع ديال البحث، مشينا مع 11 الصباح. ولما سولنا من تحتيها، سولنا وعاوننا البوليس ديال القصر الكبير، لقينا هذاك راجلها، هذاك الراجل واحد مسخوط، عنده الضرب والجرح وعنده كذا وعنده السرقة، وعاد تزوج بادي، عاد دخل سوق راسو. قلنا حنا هاد السيد رجعت ليه هذيك الايام الاولى ورجعت ليه طريقه الاجرام الاولى، هو اللي رجع عند المراة وقتلها وكذا وكذا. ولكن ما بغيناش ندقوا على الدار، ربما مرته اتصل به في البحر تقول لي رجل البوليس يدير شي مشكلة وهذا. قلنا نبقاو سامرين تيجي هو، وبقينا سامرين حتى 11 الليل. انتظار دوزته في حياتي المهنية من 11 الصباح حتى 11 الليل، حنا سامرين في واحد الحومه. وانا باقي عقلت تلبس واحد الجلابه وكنت هز معايا النعناع، مرة تمشي بداك النعناع نسول داك اللي موصينو ونرجع عاوتاني ندير، والدراري مساكن جالسين في واحد القهوة بعيده، عاوتاني نرجعوا عند الدراري، غنتغداو ولا دابا يجي، نديرو كاسكروت ولا دابا يجي. ولينا مغدين غير في واحد القنت، كل واحد واكل خبز مخبين. ما بغيناش ندخلوا ديك الحومه، وهي حومه بلديه، ولا دخلنا حنا معيقين غنبانوا معيقين، الناس برانيين، يكونوا غير بوليس. حنا مبعدين من الدار حتى 11 الليل. في 11 الليل كان عندنا معلومات بانه عنده واحد الموتور كبير تيدير الصداع بزاف، وراه تيجي من هنا لهنا. 11 الليل خوات الدنيا، بقينا حنا. او شي مشاش تيدوروا حدانا، وشي واحد لحل الباب تيشك فينا، تيطلع علينا وتيعاود اش ما قعد. وواحد العساس اللي درناه ما قلنا له: يا ودي، الا بالك جاي، قلنا، قال لك واخا سيدي، غادي يجي من هنايا، تيجي في الليل. نمشيو ليه المرصى، لا دابا نفلتوه، نمشيو نفلتوه، نعسو عليه هنا، هو يبان جاي. جا، وقفنا عليه: انت فلان؟ ايه، يلاه معانا. شديناه، مشينا عند مرتو، دقينا عليها، تبعينا ال commissaire القصر الكبير، حيت خصنا نديرو البحث تما، ما بغينا نجيو حتى نبحثوا في القصر الكبير. تما عطاونا واحد المكتب الناس الشرطة ديال القصر، وبدينا نبحثوا معاه تما. لقينا راسو خاوي، مرتو جات هزات الدري صغير وكانت جالسة في الباب. وحنا رجعتي ما رجعت، درت هذه درت، وحنا تبان لينا ديك الهضرة ديال les couches. وجات المراة صفراء، عيطنا للمراه، دخلناها، دخلها واحد البوليسي صديقي الان باقي، السي عبد الرحمن ليموري، وكان هو كان pigiste، كما تنقول حنا pigiste، تيبحث وتيبحث. وكانت نصحى، ولكن بيني وبينه ديك الشرطة القضائية واحد المنافسة بيني وبينه. انا تيقولوا راني تنبحث ومعروف في البحث وكذا كذا، هو تيبحث تيبحث حتى هو. كنا معروفين des pigistes زعما، ولاد la PJ بجوج، وكنا بيناتنا واحد منافسه في الخدمه، واخا خدامين بجوج، شكون غيطيح l'affaire، شكون غيطيح l'affaire. بكري كان البوليس ديال بكري، كان دابا ما عرفتش كيفاش داير. كانت بينا منافسه ما بين les brigades، منافسه ما بين فرقه وفرقه عن الاعمال. كانت هذاك عبد الرحمن قال لي: السي عبد القادر، قال لي تلاها مع هاد خينا. وكان واحد الضابط معنا شوية جلس الارض لان عيا، كانت الدري عيا، وكنا حنا اربعه. قال لي: خلينا ندخل ديك مراته. هو يدخل ديك مراته، دخلها واحد البيت، تيهضر معايا، هو يعيط عليا، قال لي: اجي ريح ريح، اسمع اسمع الهضره اسمع. قال لها: فين مشيتي؟ قالت لي: واحد خينا تلقى ليا. شكون تلقى لك؟ شكون البوليسي داك؟ باش كسوه ولا ماشي كسوه؟ فين كاين ال poste ديالو؟ فين كان؟ تدخل في الهضرة. انايا ربي معنا وصافي، الروح عزيز عند الله. قلت لها واحد الكلمه، قلت لها: هو دابا كل ما تس هذيك المراة راجلك دار هذه المصيبه، كل ما تس هذيك المراة. وحنا جاب الله لقيناها حيه مسكينه. قالت لنا: حيه؟ لقيتو حيه؟ من لقينا حيه، مضروبة هنايا. عاد داوها السويسي مسكينه، دابا خصها شي 10 ايام عاد تهضر، عاد تقول لنا شكون. ها شتي هذا راجلك مسخوط، شتي كون ماتت راه يمشي ب 20 عام ديال الحبس هذا راجلك، جاب الله ما ماتش. وقالت لنا: دابا شحال غيعطيوه ديال الحبس الا ماتت؟ حيت ما ماتش، شحال قدروا يعطيوه ديال الحبس؟ قلت لها: دابا شي شهرين، ياك عبد الرحمن؟ قال لي: يعطيوه شهرين 3 شهور، يعطيوه شهرين دوزه ديال الحبس، بقى زي القفه. قالت لنا: ما ماتتش. قالت لنا: المهم الراجل راه ما دار والو، راه انا اللي ضربتها، انا اللي ضربتها. عاودينا كيفاش ضربتيها. وهي تعاودنا القصة اللي عاودت لكم. ومشيت وحتى الدري ورجعت ليها ودرت. كاين راجل مسكين، الراجل بكلو شامات وداك الشيء ولا داير فيها، تيقول لها: كيف ضربتيها؟ فوق ضربتيها؟ ولا مشيت تجيبي les couches؟ حتى هو داخ وتعجب. وهي كل ساعة تقول لنا: ياك باقا حيه؟ تنقول لها: باقا حيه. وغادي راه تسمح لك دابا، قولي لنا سمح لك، تسمح لك. شحال لقيتي في ذاك الغراف اللي تم؟ 50 درهم. شتي صاحبي عندها فلوس بزاف. قالت لي مزيان، وقلت فوق وقلت في بيت النعاس ما لقيت والو، هذا والدم اللي كان فيك مسحته هذا وكذا، والجلابه اللي كنتي لابسه فين هي؟ هكا عندي في الدار، نجيبوها. ولقينا فيها واحد شوية الدم هنا هنا تحت القب هنا، ما تصبنش ديال ديك المراة. خديناها كمحجوز، وداك السيد خرج براءته، داك الراجل مسكين اللي كان غادي. وكان منظر واعر وخبيث وخايب، واحد المنظر ما ننساش. دخلت امها عندنا، امها مراة كبيره، امها مسكينه مراة شريفه. دخلت ولات بغينا ناخذوا الدري نعطيوه لامها، لان هذيك دابا غادا تحت حراسة النظريه، واخا غير الراجل تا هو مع حراسة النظر من اجل البحث، لانها جنايه، واخا يبقى تحت البحث راه جناية يدخل فيها حتى الشاهد. لا بغينا نبيتو تا هو يبقى، ولكن بغينا نحيدوا الدري. الاب تيقول لها: تصنتي ليا، انا ولدي يبقى عندي ربي هذا. والاخ امها تقول لي: لا يا بنت، ولدي يبقى عندي انايا. والدري تيبكي يقول: لا، ولدي يمشي معايا، مشيت للحبس يمشي معايا، بقى يمشي معايا. وداك الدري تيبكي، وذاك الراجل بغى ياخذ الدري، والاخرى تقول له: اعطيني ولدي نديه معايا، كي غتبات هي هنايا. تقول له: ولدي ما نطلقوش. تتشدوا واحد منظر خايب يعوذ بالله. شوف علاش هضرنا على هذا الكلام هذا، شوف هضرنا علاش. كاين شي بنات مساكن راه ما تيهمهم من العرس. هو ما تيهمهم من جواج غيكون عندها راجل كما بغا يكون، المهم تزوج والسلام، ما تتعزل كاع الراجل تزوج. وكاين مساكن ما تيهمهم من الزواج، غدير العرس، غتكون العرس وتيهمهم ديك المبيده هازينها فاطمة يا عائشة يا طاطا، تيهمهم غير هذا الشيء هذا، ما تيهمهم لا المستقبل لا نوع الراجل لا العمل ديالو لا في غتسكن لا في غتكون لا فهادي لا فهادي. اللي في راسها هي ولدت ما درتش العرس اسبوع، غادي خصني ندير فيه عرس اسبوع، بزاف تيديروها، وهذا الشيء خرج عليها. ونتمنى من الله البنات يستافدوا من هذا الشيء هذا، يستافدوا بانه اش غنقول لكم، نقول لكم ما ديروش العرس، لا ديروه، نقول لكم ما ديروش السبوع، لا ديروه، اذا كان عندكم باش، ولا ما كان عندكم باش ما ديروا حتى شي حاجة وتوكلوا على الله. شوفوا الخير باش ترجع بالشر كما قال سيدنا علي: ومن يعمل المعروف في غير اهله يكون حمده ذما عليه ويندمي. اللي دار الخير شي واحد ما يتساهلش، شوف تيخرج ليه. ربما غتسولوني شحال تحكمت ديك السيدة، ديك البنت مسكينه، عطاوها 30 عام واستنفت، محامي ديالها استنف وما عطوها المؤبد، عطاوها 30 عام والمحامي استنف، مشات الدعوة وما عطوها المؤبد، وراه هي كاينه في السجن الان، واش باقا حيه واش ماتت، اما الخروج راها باقا في الحبس. وما نقولش الله يطلق سراحها لانها دارت جريمة، ولكن الله يطلق سراحها لوليدها. الا دوزت دابا، شوف راها 12 عام ولا 13 عام دابا، نتمناو نهار توصل 20 عام ولا 30 عام الحبس تخرج تشوف ذاك الوليد، ونتمناو من الله ذاك الوليد اللي ما عرفتوش كيوقع عليه دابا وكيفاش داير دابا، نتمنى يخرج دري صالح، لان امها ضحت من اجله، ضحت من اجل السبوع ديالو، العرس ديالها، كذا كذا كذا. والسلام ورحمة الله تعالى وبركاته.